السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان الأخوات، في هذا الفيديو غنشوفوا شحال غادي تخلص في الديوانة إلا بغيتي تشري شي طوموبيلة من أوروبا، هنايا في فرنسا، الألمان، فين ما بغيتي. هنايا قبل ما ندخلوا لل site ديال الديوانة باش نوريكم كيفاش غادي تحسبوا هاد سميتو هاد les frais، هاد les droits ديال الديوانة والضريبة اللي كتخلصوها على هاد les droits هادو. المهم غنشوفوا كاع les frais، لكن قبل من هادشي اللي كيبان لكم في الشاشه، واحد ال site، واحد الموقع ديال كيتسمى موقع كيتسمى Alcopa. الناس اللي عايشين في فرنسا راه غيكونوا عارفين الاغلبيه. هذا خاص ب les enchères ولا الناس اللي كتبيع في المزاد العلني الطوموبيلات ديالها. كتدخل مثلا في هاد ال site هذا، كتشوف، كتقلب على الطوموبيله اللي غتعجبك. ديك الساعة كتشوف المهم اللي قد عليها في الثمن ديالها وسميتو. المهم كتشوف بزاف ديال الامور هنايا، كيديروا حتى les fiches techniques ديال الطوموبيل، حتى ال contrôle technique ديالها، واش فيها شي حاجة اللي مثلا فيها شي مشكل كبير ولا فيها غير شي حاجة عاديه. كتشوف يعني مجموعة من الامور، وديك الساعة كتشوف الا عجبتك شي وحده صافي وصافي وبغيتي تاخدها. ديك الساعة راه خصك ضروري ضروري دير حساباتك، حيت surtout الا كنتي عايش في المغرب وبغيتي تدخل شي طوموبيله من برا، ديك الساعة ضروري غتشوف سميتهم شحال غادي تخلص عليها في الديوانه. هنايا في هذا المثال هذا راه كتشوف واحد سميتو واحد ال C3 اللي دايرة 7600، ولكن ماشي هذا هو الثمن اللي غادي تعتمد عليه الديوانه باش سميتو تحسب لك les frais ديال سميتو الديوانه. خصك تعرف باللي هنايا غير بين قوسين كيف كتشوفوا، هذه راه باقا في سميتو، باقا في en cours، يعني باقي الناس كدير عليها les enchères، وصلت ل 7600. الا خدينا المثال ديال هذه اللي la date ديال la mise en circulation ديالها في 2023، وكنشوفوا باللي ال kilométrage ديالها شي 13563، حيت بحال هاد المعلومات اللي كيكونوا مهمين مثلا في الطوموبيل، كتشوف الا فيها شي مشاكل اخرين. وديك الساعة الا عجبتك الطوموبيل، صافي قررتي انك تاخذها وتدخلها للمغرب، ضروري غادي سميتو غدوز لل site ديال الديوانه باش تشوف واش هذاك الشيء، يعني غدير حساباتك، غتضرب الحساب ديالك، غتشوف واش مسلك داك الشيء ولا ما مسلكش. يعني باش تلقى ال site ديال الديوانه كطابي غير MCV، كيف كتشوفوا MCV douane Maroc، كتكليكي على le lien الاول هنايا. une fois كتكليكي على le lien الاول هنايا، كتدخل كتلقى مجموعة من المعلومات، كيوضح لك هاد la plateforme ça sert à quoi، زعما شنو تقد، يعني فاش غتفيدك. كتلقاها باللي خاصة بالناس اللي عايشين في المغرب والناس اللي عايشين برا، وحتى ب les ميغو، الناس اللي عندهم اكثر من 60 عام باغي يدخل شي طوموبيله، ولا شي واحد مثلا باغي يدخل البلاد définitivement، ما بغاش بقى يجلس هنايا في فرنسا. كتشوف كل واحد والحالة ديالو، وكل واحد سميتو شنو كيستافد مثلا الا خدا شي طوموبيله من برا وبغى يديدوانيها. بالنسبة للناس اللي عايشين في المغرب، بغيت نقول ما عندهم حتى تخفيض. اكيد انه كاينين شي مرات كتلقى شي حاجة زوينة وكتلقاها بثمن مناسب. هنايا غندوزو غندخلو غنكليكيو على هذيك calcul des droits et taxes، باش حيت في الحالة ديالنا قلنا غنهضروا على الطوموبيله، ما غاديش نهضروا لا على موتور لا على jet-ski لا على كاميون. كيف كيبان لكم هنايا كيبان لكم هنايا راه كاين automobile، كاين motocycle، وكاين jet-ski، وكاين poids lourd. في هذه الحالة هذه حنايا كيف قلت لكم يعني غنشوفوا غير الحالة ديال الطوموبيل. هنايا سميتو غنشوفوا، غنكليكيو، يعني نختاروا في هذه الحالة هذه نختاروا الطوموبيل باش ندخلوا نشوفوا الحالة ديال الطوموبيل. يعني هذا الشيء اللي غنتبازاو عليه. اول حاجة هنايا كتشوف الطوموبيل النوع، واش électrique ولا hybride ولا. هنايا ثاني حاجة كتشوف la marque ديالها. حنايا في هذه الحالة هذه، في هذا المثال، راه سيتروين. في الحاله ديالنا باش نلقاو الموديل راه كنرجعو غير لهاديك la fiche technique، حيت حنايا اختارينا هاد المثال هذا ديال السيتروين، وهاد C3 PureTech غنلقاوها في هاد la liste هادي. غنسيليكسيونيوها، يعني كتسيليكسيوني هذاك الموديل، ومن بعد كاين هاد l'information هادي ديال ال type ديال ال véhicule حتى هي. كنلقاو في هاد la fiche technique هادي اللي كتبان لكم، اللي فيها مجموعة من المعلومات. هذه هي اللي كتبان لكم هنايا، وكتدير ليها copier coller وكتحطها هنايا حتى هي، ولا كتختارها من بين هاد la liste هادي. من بعد ضروري هنايا la date de la première mise en circulation، يعني la mise en circulation فوقاش الطوموبيل بدات كتسركل. هذه هي la date اللي كنعتمدوا عليها باش نحسبوا بشحال من عام باش بدات كتسركل هاد الطوموبيله، حيت هذه كتعاون ال simulateur باش يحسب لك بشحال غادي تخلص في الديوانه. وهنايا كاينين ربعه د الحالات، حنايا غنهتموا غير بجوج حالات. هنايا كاينين ربعه د الحالات. كاين l'immigré هذاك اللي قلت لكم عايش في فرنسا وعنده اكثر من 60 عام، يقد يستافد من 90% ديال التخفيضات. كاين الحالة ديال فين كاينه هذيك autre dédouanement dans le cadre du droit commun. هنايا في هذه الحالة هذه الناس اللي عايشين في المغرب غيمشي يجيب واحد الطوموبيله يرجع يمشي بالفيزا ديالو. المهم كنختاروا هنايا في هذه الحالة هذه انسان عايش في المغرب باغي ياخذ الطوموبيله ديالو، كنكليكيو على suivant وكنشوفوا بلي ان ال simulateur هنايا صافي دار لينا، حسب لينا بشحال غادي نخلصوا في الديوانه. كيف كتشوفوا هنايا لتحت القيمة ديال 61,000 درهم و324. ولكن هنايا خصنا نعرفوا منين جات، كيفاش دار حسب هاد سميتو هاد 6 المليون و100 و 324، كي دار حتى لقاها. اول حاجة خصكم تعرفوا هنايا هو انه الطوموبيله منين هاد ال simulateur كيتبازا على la valeur. المهم كيعطيها واحد la valeur à l'état neuf، كيشوف شحال دايرة في المغرب حاليا، كيشوف هذيك الطوموبيله شحال دايرة في المغرب حاليا. من بعد كيعطيها واحد القيمة كتسمى la valeur taxable اللي لتحت منها. هاد la valeur taxable هي علاش كيتبازا باش يكالكولي شحال غتخلص في الديوانه. وهاد la valeur taxable كيفاش كتحسب؟ كيشوف انه كناخدو هذيك القيمة ديالها ملي كتكون جديدة وكنحيدو منها كل عام، كنحيدو واحد 8.5% من القيمة ديالها. في هذه الحالة هذه عندنا الطوموبيله بدات كتسيركيلي في شهر 11 في 2023، يعني عامين دابا باش بدات كتسيركولا. المعنى ديالها انه يعني فقدت عامين من القيمة ديالها، 8.5% زائد 8.5% فقدات 15% اللي فقدت من القيمة ديالها. وإلا درتو الحساب غتلقاو انه هاد la valeur taxable هي شدينا la valeur à l'état neuf وحيدنا منها واحد 15% باش تعطينا هذيك 14 مليون و800 و480. المهم هذه هي كيفاش كنحسبوا هذيك la valeur taxable اللي كنتبازاو عليها باش نكالكولي، باش نحسبوا نشوفوا شحال غادي نخلصوا في ال total. هنايا هاد la valeur هادي كنشدوها، كنشوفوا انه عليها كان ابليكيو واحد 17.5% تقريبا ديال les droits d'importation. غتجيو كاين واحد 17.5% هي اللي كنخلصوها. هادي الا شدينا 17.5% وضربناها في هاديك 14 مليون و 800 و 480 كنلقاو هاديك 25,000 درهم و 984. هنايا موراها كنزيدو نحسبو هاديك la taxe parafiscale اللي هي 0.25%، حتى هي كنشدوها يعني 0.25% في هاديك la valeur taxable اللي هي 14 مليون و 800 و 480. موراها كنشدو هاد les montants كاملين، يعني هاد la valeur taxable نزيدو عليها droit d'importation اللي هو 17.5%، نزيدو عليها ديك 0.25، نجمعو هادشي كامل، عاد كنطبقو عليه 20% ديال ال TVA. هنايا كندوزو للحالة الثانية اللي قلت لكم، الحالة ديال واحد السيد عايش في الخارج عنده أكثر من 60 عام. في هاد الحالة هادي راه كنكوشيو هاد la case هادي ديال immigré âgé de plus de 60 ans وكنكليكيو على suivant. في هاد الحالة هادي كنلقاو بلي أن هاد السيد هذا راه كيستافد من واحد 90% ديال التخفيضات، وكنلقاو بلي ال montant total هنايا 7666، حيت la valeur taxable اللي اعتمدنا عليها هي 10% من القيمة. ديال الطوموبيل وهي جديده، يعني كنشدوا القيمة ديال هاد الطوموبيل وهي جديده، نفس القيمة في المغرب دايرة 18 مليون هنايا، يعني اكثر من 18 مليون. كنشدوا هذيك 560، كنشدوا هذيك 18 مليون وكنطبقوا عليها واحد 10% هي la valeur taxable. هنايا على la valeur taxable كنتبازاو عليها، كيف قلت لكم في الحالة الثانيه، كنتبازاو عليها باش نكالكوليو، باش نحسبوا هذوك les droits d'importation وكنحسبوا هذيك la taxe parafiscale. كنجمعوا la valeur taxable مع la taxe parafiscale مع ال droits en commun وكنضربوها في 20% باش نخرجوا ال TVA ديال 20%. كنشدو هاد الشيء كامل وكنجمعوه وكتعطينا 7666 درهم. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.